एक गिरावट और हजरात के सामने करने का मौका दूंगा। हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम साहब कासिम यहाँ रहने वाले बात को कि वो आए और मुझे पेश करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى
بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم حضرت قائد محمد قاسم صاحب دعوت برکات العافیہ کی حمایت سے اور حضرت والا قرآن سے تسلیمی کے ساتھ آپ حضرات کے ساتھ تلاوت کر رہے تھے